السلام عليكم اخوتي، سمحوا لي وسمحوا لي بزاف الناس اللي تاثروا وبقى فيهم وشافوا هاد الفيديو وتاثروا. كاين اللي توحش امو، كاين اللي ماتت امو، كاين اللي، سمحوا لي، انا هاد الفيديو لا درته على الناس اللي كيلوحوا والديهم. هادشي علاش درت انا هاد الفيديو وبغيتكم تسمحوا لي. الله يا ودي، ميمتي، المغرب كامل تخلع عليك، كلشي كيسول فيك، كلشي كيصيفط ليا الميساجات في privé، ها اللي باغي يتكفل بيك، ها اللي باغي يعرف فين كاين يجي عندك. ولكن الحمد لله ملي انتي ماشي من دوك الناس اللي كيرميوهم ولادهم، هذه حاجة زوينه. والصراحة انا متفق معاك في ال message ديالك، حيت راه ما كايناش غير انتي، كاينين بزاف ديال الامهات وبزاف ديال الاباء تيرميوهم والديهم الزنقه. هذا message الاخوان، كما هاد السيدة قدرت تاثر فيكم لدرجة ان كلشي البارح ال privé عندي، انا نخلي لكم ميساجات اللي وصلوني، كلشي كيسولني على المراة فين كاينه، كلشي كيسولني خويا فين كاينه هاد المراه، انا باغي نمشي نتكفل بها مدى الحياه. صراحة كنتمنى ال message ديال هاد السيدة هادي يوصلكم للقلب وما تبقاوش تخلاو على والديكم، راه غادي تندموا بزاف. راه ربحتي من الوالدين خسرتي من الوالدين، ديروها في بالكم الاخوان، واللي عنده والديه يتهلا فيه. السلام عليكم.